فيكم تحية تحية. ساقي نقعد 18 plus 6 أز demander حقنا les droits نا أز demander البيان 18 plus 6. عقبنا العسكر في العشريه السوداء و la plupart تاع les gens تاعنا اللي عقبوا العسكر راهم بطالين مساكن وراهم قاعدين راهم بلا l'assurance، عندهم ولادهم شهرية ضعيفة. ماذا بينا حنا القايد صالح رانا نقولوا إيه البيان يخرجنا البيان يمشي القانون تاعنا. les jeunes هذو مساكن وما تفرحهم وراهم مساكن بزاف عليهم، عياو عينا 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 من العشريه السوداء كضحايا. احنا نطالب بطريقة سلمية متحضره. احنا ناس اخر فينا عنده 42 عام ولا 43 عام، احنا ناس ناضجين عقليا، وحنايا نطالب بحقوق. يعني هذا المستبقي كما كان عنده حقوق لافراد اعاده التعبئه اللي هما les rappelés بين قوسين.